لك تعي، دريت انه بكره عيد الحب. ولي ولي وانا شو بدي اجيب هديه لحبيبتي؟ لك يقطع عمرك، مليون مرة قلت لك لا تحب تتمعشى، رح توصل لهي المراحل، ما صدقتني. على كل حال لا تخاف، حاسب حسابك. ريموت النكد. شو بيعمل هذا الريموت؟ ريموت النكد، بس هي تجيب لك سيرة الهدية بتكبس هي الكبسة وبيمشي الحال. والله هات شوف. مرحبا حبيبتي، شو شايفتك جاي بايدك فاضي؟ إيه لكان اذا بهيك يوم بهيك مناسبة ما تذكرتني، ايمتى بدك تذكرني ها؟ اصلا انت على طول على طول ما بتفكر غير بحالك وغير بنفسك وما بتفكر فيني ابدا، يعني شو فيها ولك شفت هدية، هدية ما تذكرتني فيها، ومو بيوم عادي ما جبت لي هدية، ولك بيوم عيد الحب. اصلا عادي عادي حبيبي، انت حبك كافي، لا بدي منك لا هدايا ولا شيء، وجودك لحاله بكفي يا عمري. ولك يوم المنى، يوم المنى لما حدا يفكر فيني بهذا البيت، ما حدا بيفكر فيني. ولك امي ابي خير، شو في شبكون؟ ليش هيك صوتكم طالعه؟ مثل ما بتعرف يا ابني انه اليوم عيد الحب، والحب دخيل اسمه الله هو اللي وصانا بالحب، وهذا ابوك اللي متأنزع عينيك ما فكر فيني بشقفة هدية، ولك بشحاطة ما فكر فيني، بتعرف ليش؟ لانه ما بيفكر غير بامه، امه دخيل امه. اصلا عادي يا ابني حتى ولو جاب هدية لامه، شو فيها يعني؟ اصلا هي حماتي حياتي. شو ابن عمي؟ شو اطبخ لك بكره؟ شاكرية. لاما حتى على امي. اللي بده من هذا الريموت يكتب لي بالكومنتات.